السلام عليكم. غادي نبداو الدرس ديال لي زيسباس فيكتوريال. هاد الدرس هذا كاين اللي ديجا شايف منو شويه، لي سيونس مات ديجا شايفين شويه من هاد الدرس هذا، غير لا ديفينيسيون. ومن بعد لا ديفينيسيون دان سيسباس فيكتوريال، فامي ليي فامي ليبر. يعني هادو هما الامور اللي شافو لي سيونس مات في الباك. يعني اغلبيه المعلومات راه جديده على كلشي، لكن غادي نشوفو بلي هاد الامور هادي ماشي بالصعوبه اللي كتبان بها. اذا غادي نبداو بلا ديفينيسيون دان اسباس فيكتوريال. من قبل باش يمكن لينا نفهمو مزيان هاد لا ديفينيسيون هادي، خاصنا شوية المعلومات على لي ستركتور الجبريك. اذا نذكرو بلي ستركتور الجبريك وبالضبط بلا نوسيون ديال لي جروب. الوغ غادي ناخدو ان انصومبل، دونك لي ديجا فاهم لي جروب لي قاري لي ستركتور الجبريك يقدر يديباسي هاد الفقرة هادي، ما غاديش نطولو فيها بزاف. اذا غادي ناخدو ان انصومبل، يعني مجموعة نون فيد. دونك ان انصومبل نون فيد، مجموعة غير فارغة، يعني على الأقل فيها ان إليمون. الوغ إمتى تنقولو بلي قبل نهضرو على لا لوا دو كومبوزيسيون انترن، دونك لوا دو كومبوزيسيون انترن هادي نسميها مثلا étoile une application définie de E fois E dans lui-même، يعني تطبيق معرف من E fois E نحو نفسه E. دونك لكل X ولا لكل زوج un couple X Y on l'associe X étoile Y، يعني علاقة ما بين X و Y هادي. إذا هاد لابليكاسيون هادي كتسمى اون لوا دو كومبوزيسيون انترن، بمعنى كنعطيها جوست لي زيليمون من او، كنعطيها اكس من او، ايكغيك من او، كترد ليا واحد ليليمون اللي كنسميه اكس ايطوال ايكغيك اللي حتى هو ان ليليمون من او. دونك داكشي علاش كتسمى اون لوا دو كومبوزيسيون، كومبوزيسيون حيت كنكومبوزي اكس افيك ايكغيك، انترن حيتاش كنبقى في لونسومبل او ما كنخرجش منو، فكتسمى اون لوا دو كومبوزيسيون انترن. الوغ هاد لا لوا دو كومبوزيسيون انترن كيمكن تكون اسوسياتيف، قانون تجميعي بطريقة أخرى، ولا لا ديفينيسيون ديالها لكل إكس إيكغيك زد من أو. كناخد تلاتة ديال لي زيليمون إكس إيكغيك زد، خاص تكون عندي إكس إيطوال إيكغيك إيطوال زد. لاحظو بلي هاد الأقواس غادي نديرهم على إيكغيك إيطوال زد كتساوي إكس إيطوال إيكغيك إيطوال زد. دير الفرق ما بين هادي وهادي غير لي بارونتيز، غير الأقواس. دونك في الأول درت لي بارونتيز في إيكغيك إيطوال زد، في الثانية درت لي بارونتيز في إكس إيطوال إيكغيك. معناها هادي مثلا بالنسبة لهاد الأولى شنو كنقصدو بها؟ كنقصدو بها كنحسبو إيكغيك إيطوال زد هي الأولى، مثلا هادي إيكغيك إيطوال زد هي الأولى كتعطيني شي حاجة، عاد كنحسب إكس إيطوال هاديك الحاجة. لكن في لا دوزيام كنحسبو إكس إيطوال إيكغيك هي الأولى كتعطيني مثلا ان إليمون من او، عاد كناخد هاد ليليمون كنديرو إيطوال زد. نورمالمون اون جينيرال هاد القضية ما كتكونش دائما صحيحة، يعني نورمالمون خاصها تكون يخالف. ولكن إلا كانت لا لوا كتحقق أن هادي كتحقق ليا هاد ليغاليتي هادي، فكنقول عليها اون لوا اسوسياتيف، قانون تجميعي. إذا اون لوا تقدر تكون اسوسياتيف، تقدر تكون كوموتاتيف. اون لوا كوموتاتيف يعني قانون تبادلي اللي كنكتبوها بهاد الطريقة هادي، كيلكو سوا إكس إيكغيك من أو، عندنا إكس إيطوال إيكغيك تساوي إيكغيك إيطوال إكس. يعني إلا كانت فحال إكس إيطوال إيكغيك فحال إيكغيك إيطوال إكس، يعني لوغدر ماشي مهم هنايا، دونك الترتيب غير مهم، اللي بديت بإكس ولا بديت بإيكغيك ماشي مشكل. كنقول على لا لوا أنها اون لوا كوموتاتيف. مثلا لا سوم، دونك لا سوم اللي هي هاد لا لوا هادي نجي نكتب وحدة هادي بلوس لا لوا بلوس. دونك لا لوا بلوس راه معرفة من او نحو او دون او. إلا عطيتها جوج لي زيليمون إكس و إيكغيك كترد ليا لا سوم ديالهم إكس زائد إيكغيك. إذا إلا خديت إكس و إيكغيك من او، جوج لي زيليمون من او، فالمجموع ديالهم ولا لا سوم ديالهم راه كيبقى ان إليمون من او، ياك؟
وحنا ديجا كنعرفو بلي إكس زائد إيكغيك هي نفسها إيكغيك زائد إكس، مكاينش الفرق بين هاد الجوج هادو. يعني لا الصوم لي كنعرفوها في إغ ولا في زاد ولا في سي فاش كنجمع جوج الأعداد مثلا 3 زائد 4 راه هي نفسها 4 زائد 3، يعني الترتيب غير مهم هنايا. إذن هاديك لا لوا بلوس راها كوميوتاتيف. وحتى لاسوسياتيفيتي لا ميم شوز، حتى هو قانون تجميعي، لأنه في لا سوم كندير إكس زائد إيكغيك زائد زد، الأقواس كتكون غير مهمة، يعني سوا حسبت إكس زائد إيكغيك هي اللولة أولا حسبت إيكغيك زائد زد هي اللولة فراهم متساويين، دونك لا لوا بلوس الجمع راه حتى هي اون لوا اسوسياتيف. ليليمون نوتر، ليليمون نوتر ولا العنصر المحايد. دونك كنقولو بلي إيطوال أدمي أن إليمون نوتر، إيطوال يعني القانون إيطوال يقبل عنصر محايد إلا كان كيل كو سوا إكس من أو أن إكس إيطوال أو كتساوي أو إيطوال إكس كتساوي إكس. يعني هاد إكس هذا فاش كنديرلو إيطوال أو سوا من اليمين سوا من اليسار متيتبدلش تيبقى هو إكس. وهادي في السوم يعني في المجموع أولا في الجمع فاش كتفكرنا في الزيرو، لأنو كنعرفو بلي إلا درنا إكس إيطوال زيرو، إيطوال بالنسبة لينا هي بلوس إكس زائد زيرو، هادي راه كتساوي إكس، وحتى زيرو زائد إكس كتساوي إكس. لاحظو بلي درتهم بجوج حيت هنايا عندي إكس إيطوال أو، يعني تندير لا كومبوزيسيون ديال أو أدغوات من اليمين، وفي الثانية كندير لا كومبوزيسيون بأو أغوش في اليسار. دونك هنا زدت زيرو من اليمين وزدت زيرو في اليسار، لكن في الحالتين بجوج تيبقى عندي إكس، وبالتالي هاد الزيرو هذا راه هو ليليمون نوتر ديال بلوس، دونك زيرو إي ليليمون نوتر دو لا لوا بلوس في ان اسباس كيف ما كان، مثلا في المجموعة أ ولا في المجموعة سي، غادي نشوفو بلي ديما هاد القضية. دونك شنو تاني؟ ليليمون انفيرس أولا tout élément de E admet un élément symétrique, soit inverse أو لا symétrique. يعني كل عنصر من E يقبل مماثل. بطريقة أخرى كيفاش نكتب هادي؟ كاين كو سوا إكس من أو، كاين كو سوا إكس من أو، كاين واحد ليليمون سميتو إيكغيك مثلا حتى هو من أو، إذن هادي مهمة جدا. il existe Y un élément من E بحيث X إيطوال Y كتساوي Y إيطوال X كتساوي E. يعني لكل عنصر X يمكن ليا نلقى ان إليمون Y بحيث إلا كومبوزيتو مع هادي X سوا من اليمين سوا من اليسار نرجع لليليمون نوتر. وهادي في لا لوا بلوس فاش كتفكرني في ناقص إكس. إلا خديت إكس ان إليمون كيف ما كان وزدت عليه ناقص إكس، هذا هو إيكغيك لي كنقلب عليه، أشنو كتساوي هادي؟ كتساوي زيرو. إكس ناقص إكس هو زيرو، سوا من اليمين سوا من اليسار. فإلا عندي إكس هنا درت هنا ناقص إكس زايد إكس من الجهة الأخرى، يعني من اليسار هاد المرة حتى هو كيساوي زيرو. إذن كيف ما كان إكس مثلا من إغ ولا من سي، كاين واحد ليليمون إيكغيك لي هو المقابل ديالو ناقص إكس لي كيحقق ليا إكس إيطوال إيكغيك كتساوي إيكغيك إيطوال إكس كتساوي ليليمون نوتر لي هو زيرو. قلنا بلي زيرو هو ليليمون نوتر ديال بلوس، إي دونك البلوس كتحقق ليا هاد القضية هادي. يعني في المجموعة إغ مثلا، في المجموعة إغ علاش هنا نركز على أن إيكغيك خاصو يكون أن إليمون من أو. غادي نخدمو مثلا في هاد المجموعة هادي في لونسومبل إن مع بلوس. دونك شوفو بلي كنهضر على لونسومبل أو وكنهضر على لا لوا دو كومبوزيسيون انترن. دونك هادي كتسمى ولا كنقولو لونسومبل أو موني دو لا لوا دو كومبوزيسيون انترن بلوس. المجموعة أو مزودة بالقانون زائد. متفقين؟ إذا نشوفو معايا هنايا غنخدمو مثلا في لونسومبل إن مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية مع لاديسيون مع الجمع. إلا خدينا مثلا واحد العدد من إن مثلا هو جوج مثلا، دونك جوج عدد صحيح طبيعي، لانفيرس ديالو بلا لوا بلوس نورمالمون هو ناقص جوج ياك. ولكن واش ناقص جوج واش هو كينتمي لإن؟ مكينتميش لإن، وبالتالي في لونسومبل إن مع بلوس ماشي جميع العناصر عندها إن انفيرس. بينما في لا ديفينيسيون دان غروب
خاص يكونوا العناصر كلهم عندهم ان انفيرس، بينما في ان مثلا جوج وكلهم راه من غير زيرو حتى شي حاجة ما عندها الانفيرس ديالها من غير زيرو. وبالتالي ان افيك لاديسيون راه ماشي ان جروب. إذا باش يكون عندي ان انصومبل او avec une loi de composition interne étoile un groupe خاصهم يتحققوا عندي هاد 4 ديال الشروط. غير 3 l'associativité يعني la première proposition. la deuxième ماشي ضروري تكون la loi commutative. l'élément neutre خاصو يكون كل élément عنده l'inverse ديالو. إلا تحققوا هاد 3 هادو كنقولو بلي او étoile راه ان جروب. بينما إلا تزاد عندي هاد التالتة ولا هاد التانية، إلا كانت لا لوا كوميوتاتيف ناخد هاد لا لوا التانية أولا هاد لا بروبوزيسيون التانية، إلا تزادت هادي غادي نقول ان جروب كوميوتاتيف. دونك جروب كوميوتاتيف ولا جروب أبيليان سي لا ميم شوز. دونك زمرة تبادلية. إذن هادشي اللي غادي نقولو دابا ما غاديش نزيدو بزاف على لي جروب لأنو التفاصيل كتكون في الدرس ديال لي ستركتور الجبريك. دونك خدينا غير الفكرة هنايا لأنه في لا ديفينيسيون كاينة هاد السمية ديال الجروب، أما في الخدمة ديالنا في لي زيسباس فيكتوريال ما غنبقاوش نحتاجو هاد الأمور. ولكن ميمكنش نتا تشوف جروب في التعريف نتا ما عارفاش شنو كنقصدو بها، داكشي علاش درنا التذكير. إذا نمشيو لا ديفينيسيون. ألوغ سوا كا بلوس فوا ان كور. واخا هاد اللعيبة ديال الكور حتى هي فيها بزاف ديال الهضرة، لكن بما أن هضرنا على هاد الأمور هادو في لي ستركتور نزيدوها حتى هي. ألوغ لاحظو بلي هاد كور غنعتمدو غير على هادشي اللي شفنا. دونك إمتى كتكون كا بلوس فوا، لاحظو معايا بلي خدينا دابا ان انصومبل اللي هو كا، ولكن درنالو جوج لي لوا. دونك كا est munu de deux lois de composition interne، قانونين تركيب داخليين صافي. ألوغ إمتى غيكون هذا ان كور؟ إلا تحققوا عندي هاد الشروط هادو. أول حاجة يكون كا مع لا لوا الأولانية بلوس ان جروب كوميوتاتيف. دونك شفنا التعريف ديال ان جروب كوميوتاتيف. تاني حاجة يكون عندي لا لوا التانية اللي هي فوا تكون اسوسياتيف. تالت حاجة يكون عندي فوا لا لوا فوا distributive par rapport à la loi plus. Donc la loi التانية تكون distributive par rapport à plus. بطريقة أخرى quel que soit x y z تلاتة ديال لي زيليمون من ك، عندنا x فوا y plus z كتساوي x فوا y plus y فوا z، ثم y plus z فوا x كتساوي y فوا x زائد z فوا x. يعني القانون في يكون توزيعي بالنسبة للقانون زائد. يعني هاد القضية ديال النشر صافي، النشر من اليمين ومن اليسار. x في y زائد z هي x في y زائد y في z، y زائد z في x هي y في x زائد z في x. دونك هذا كيفكركم بداك النشر العادي اللي كتعرفوه نتوما في ار وفي سي، ولكن فاش كننتقلوا لي زوطخ لوا هادشي ما كيبقاش بديهي. اذا الفكره ديال هاد الدرس هذا هو انه شي حوايج كنا كنشوفهم بديهيين في ار في المجموعه ار مع الجمع والضرب ما غاديش يبقاو بديهيين بالنسبه لقوانين اخرى صافي. اذا الى تحققوا عندي هاد الشروط هادو، ثم اخر شرط هو انه كل اليمون لكل اكس من ك ايطوال ولا ك بريفي ليليمون نوتر او، هذا ليليمون نوتر ديال لا لوا الاولى. دائما فاش كنهضروا على ليليمون نوتر خاصنا نهضروا على اين لوا، لا لوا الاولانيه اللي هي بلوس. الا خدينا اكس من ك ما عدا او غالبا كنرمزو لها بك ايطوال، خاصو يكون اكس inversible ولا admet un inverse x est inversible dans k fois.
دونك خاصو يكون x عندو l'inverse ديالو في l'ensemble كا avec la multiplication ولا la deuxième loi القانون الثاني. دونك هاد الأمور كاملة شفناهم في هاد التعاريف هادو، غير هو هنا مرة كنتعامل مع القانون الأول مرة كنتعامل مع القانون الثاني. مثلا في هاد الأولى قلنا بلي كا بلوس كا مع القانون الأول مع لا بروميير لوا خاصو يكون ان جروب كوميوتاتيف. في الأخرى هضرنا على كا افيك فوا خاصو يكون انفيرسيبل بلا لوا فوا، يعني هادشي هنايا اللي هضرنا على لانفيرس، هضرنا على لانفيرس هنايا في بلاصة هاد ايطوال هادي خاص تكون لا دوزيام لوا. إذا حنا فاش كنخدمو غالبا شنو هو لو كور اللي كنخدمو به؟ ماشي غالبا في الدرس كلو غادي نخدمو بكا إيكال ار أولا لونسومبل سي، فقط واحد في هاد الجوج هادو. دونك ار مثلا خدمنا ب ار مثلا ار بلوس فوا هذا راه ان كور. شوفوا معايا علاش نختمو هادشي هذا ونمشيو للتعريف ديالنا. كنعرفو بلي ار بلوس هذا راه ان جروب كوميوتاتيف. علاش؟ نرجعو لهادشي اللي عندنا هنايا، نرجعو لهاد التعاريف. كنعرفو بلي إكس دونك حيدو إيطوال هنايا في هاد التعاريف كاملين اللي غنشوفو، حيدو إيطوال وديرو بلوس. إكس بلوس إيكغيك بلوس زد راه هي إكس بلوس إيكغيك بلوس زد، واخا نبدل البلاصة ديال الأقواس. هضرنا على هاد القضية ياك؟ كوميوتاتيف لأنه إكس بلوس إيكغيك راه كتساوي إيكغيك بلوس إكس. ليليمون نوتر شنو هو الزيرو. إكس زايد زيرو كتساوي زيرو زايد إكس كتساوي إكس. ليليمون انفيرس كنعرفو بلي كل إليمون من ار كاين لانفيرس ديالو اللي هو ناقص إكس. إكس زائد ناقص إكس كتساوي ناقص إكس زائد إكس كتساوي زيرو. وبالتالي تحققنا من هادي ار بلوس راه ان جروب كوميوتاتيف. تاني حاجة فوا اي اسوسياتيف. دونك نرجعو للتعريف ديال لاسوسياتيفيتي. كنعرفو بلي إكس فوا إيكغيك فوا زد ما عنديش المشكل أنني نبدل الأقواس، سوا درنا إكس فوا إيكغيك ولا في إيكغيك فوا زد معندناش المشكل في الأقواس. دونك لا لوا فوا راها أسوسياتيف، لا لوا فوا راها ديستريبيتيف دونك راها توزيعي بالنسبة لزائد. عارفين هاد القضية هادي شايفينها دائما في النشر، دائما كنخدمو بها. دونك لا لوا بلوس ولا فوا est distributive par rapport à plus. شنو تاني؟ بالنسبة لآخر حاجة كيف ما كان إكس من ار شنو هو ليليمون نوتر ديال بلوس؟ قلنا هو الزيرو. إلا حيدنا ار حيدنا منها الزيرو واش غتولي ار إيطوال. إكس est inversible dans K fois dans R fois. شنو هو الانفيرس؟ نبينو هاد القضية هادي. شنو هو الانفيرس ديال إكس في ار فوا؟ بطريقة أخرى واش كاين ان إليمون اللي كنضربو في إكس سوا من اليمين سوا من اليسار وكيعطيني ليليمون نوتر ديال فوا. شنو هو ليليمون نوتر ديال فوا؟ قبل نهضرو على ليليمون نوتر ديال فوا هو الأولاني. واش كاين شي عدد مثلا إكس غناخد إكس، واش كاين شي عدد غنضربو في إكس سوا من اليمين سوا من اليسار وغادي يبقى عندي إكس هو نفسو. هاد العدد هو واحد. إذن واحد هو ليليمون نوتر ديال ار افيك فوا. نمشيو دابا نشوفو واش كل إليمون من ار إيطوال راه انفيرسيبل. إلا خدينا إكس دابا واش كاين شي عدد إيكغيك غنضربو في إكس ويعطيني ليليمون نوتر اللي هو واحد سوا من اليمين سوا من اليسار. هاد العدد شنو هو؟ هو واحد على إكس. واحد على إكس عندنا الحق نقسمو على إكس لأنه إكس راه يخالف الصفر. قلنا بلي غنخدمو في ار إيطوال. إذن quel que soit x de r étoile x est inversible dans r fois. وبالتالي تلاحظوا بلي بينا بلي r plus fois راه ان كور. نفس الأمور تماما يعني عندنا une démonstration semblable pour l'ensemble C. إلا حيدنا r هنا ودرنا C تبقى لنا نفس الحاجة. إذا في الدرس كله غادي نبقاو نخدمو
في l'ensemble R ou C. Alors, on va d'abord la définition. Soit K plus fois un corps, on appelle espace vectoriel sur le corps K, tout ensemble E muni d'une loi de composition interne plus, donc plus défini de E fois E dans E, qui est associé à chaque x, y, x plus y. ياك حيد étoile ودير plus. Donc هادي une loi de composition interne. هدرنا على هادشي. Une loi de composition externe اللي هي فقط la multiplication par un scalaire. Normalement les lois de composition externe كاينين بزاف ولكن غنخدمو بالضبط بلا multiplication par un scalaire. كيف ما في les lois de composition interne كاينين بزاف ولكن حنا غنخدمو بالاديسيون فقط. plus. هاد لا لوا الثانية اللي هي لا لوا دو كومبوزيسيون اكسترن. علاش تسمات اكسترن؟ شوف معايا. دونك سميناها بوان، هي معرفة من ك فوا او دون او. هاد ك هذا هو لو كور اللي ديجا هدرنا عليه. حنا هاد ك هذا قلنا غناخدوه سوا ار سوا سي. ياك تشوفو مثلا هو السي. غادي نشوف معايا من سي غادي ناخدو لوندا ومن او غادي ناخدو اكس. اذا هاد لوندا اللي خديناه من سي كيتسمى ان سكالير. ياك كيتسمى ان سكالير. و اكس هذا من او كيتسمى ان فيكتور. اذا هاد لا لوا دو كومبوزيسيون اكسترن شنو كناخدو منها؟ شنو كنعطيها ان سكالير و ان فيكتور. يعني ان اليمون من او و لوندا من سي ولا من ار. شنو كتعطيني هي؟ كتعطيني لوندا بوان اكس، يعني الضرب ديال اكس في هاد لو سكالير لوندا. لوندا بوان اكس ولا لوندا فوا اكس كتقرا صافي. يعني هاد ليليمون هذا لوندا بوان اكس ان ليليمون من او. هادشي اللي خصنا نعرفو. اذا انا كنعطيها جوج لي زيليمون، واحد من كا وواحد من او، هي كتعطيني ان ليليمون في واحد فيهم اللي هو في او. اذا ما تنبقاش ماشي فحال الاخرى اللي تنخدم غير في او فقط، تسمات اون لوا دو كومبوزيسيون انترن. هنا تنخدم في كا وفي او وتنرجع ل او. داكشي علاش تسمات اون لوا دو كومبوزيسيون اكسترن، لانه هاد لونسومبل كا بحال دخيل على المجموعه او، كنبقاش خدام غير في او بوحدها. تيل كو دونك عندنا هاد الامور هادو. او بلس est un groupe commutatif هضرنا عليها. on note 0 e son élément neutre. ياك تاني حاجة pour tout alpha beta et pour tout x y من e. donc alpha beta غناخدوهم من دي سكالير يعني من r و c، و x و y غادي ناخدوهم من e. عندنا هاد الربعة ديال لي زاكسيون هادو غيبانو ليكم شي حاجة بديهية، ولكن حنا غنقراو لا ديفينيسيون ونقول لكم شنو اللي غنحتاجو من بعد وشنو اللي ما غاديش نحتاجو. هادو امور غيبانو لكم بديهية لانكم ولفتوهم في لونسومبل ار وفي لونسومبل سي. الفا زائد بيتا في اكس هي الفا اكس زائد بيتا اكس، باينه. الفا في بيتا في اكس هي الفا في بيتا في اكس، يعني بدل الاقواس ما كاينش مشكل. لا تخوازيام الفا في اكس زائد ايكغيك غادي نشرو تعطيني الفا في اكس زائد الفا في ايكغيك. رابع حاجه واحد ك في اكس. شنو هاد واحد ك؟ هذا هو ليليمون نوتر ديال ك. حنا دابا هضرنا على شنو هو ليليمون نوتر ياك. هذا هو ليليمون نوتر ديال ك، دونك كنرمزولو بواحد ك. شوف معايا ليليمون نوتر ديال او كنسميه كنرمزولو بزيرو او. هادو فقط دي نوتاسيون، هادو ترميز. هذا كنرمزو بزيرو او ليليمون نوتر ديال او. ليليمون نوتر ديال ك كنرمزولو بواحد ك. وعلاش هاد الترميز بالضبط؟ هذا عنده اسباب. علاش درنا هاد الترميز بالضبط؟ كاين اسباب. لانه قلنا غنخدمو ب او مع لاديسيون مع بلس، وحنا قلنا المجموعه ولا القانون بلس شنو هو ليليمون نوتر ديالو؟ هو الزيرو. ولكن زدنا هذيك او باش ما نخلطوش بين لي زونسومبل. مثلا انا خدام في لي بولينوم نكتب 0 ك دو اكس، خدام في ار نكتب 0 ار، خدام في سي نكتب 0 سي، خدام في لي فونكسيون نكتب 0 اف. حيت لو بولينوم نول ماشي هو الزيرو العادي. لو بولينوم نول الزيرو ديال لي بولينوم راه ان بولينوم من السميه ديالو، ولكن الزيرو ديال الاعداد ديال لي غيال راه قلنا راه عدد، وعدد ماشي هو ان بولينوم. حنا في الماط راه كنفرقوا بين هاد التفاصيل هادو، ما كنكتبش غير زيرو هكاك. ولكن الا ما كانوش دي كونفوزيون، انا خدام في واحد التمرين عندي ان سباس واحد كنكتب الزيرو ما كاينش مشكل، بلا ما نكتب ديك زيرو دو ار دو اكس ولا زيرو دو كا، كنكتب زيرو.
نفس الحاجة في هاد واحد ك. واحد ك قلنا لا لوا ك غادي نخدمو بلا ملتيبليكاسيون بالضرب ياك، وغادي نخدمو بالمجموع ار ولا المجموع سي. المجموع ار ولا المجموع سي شنو هو ليليموناتر ديالهم؟ راه قلناها هو واحد، داكشي علاش كنرمزو بواحد ك. سوا واحد ار غنبقاو دائما سوا واحد ار سوا واحد سي، وغالبا غنبقاو نتفاداو نكتبو ديك ار و سي، غنبقاو نكتبو واحد وصافي. صافي. دونك واحد ك في اكس كيساوي اكس. إذا إلا تحققوا هاد الربعة ديال الشروط زائد الشرط الأول أن أو بلس يكون ان جروب كوميوتاتيف، ف كنقولو بلي أو بلس بوان. دونك هاد التعريف هذا خدمنا بزاف ديال الوقت لأنه لي نوسيون لي فيهم بزاف ديال الهضرة. دونك on dit alors que E plus point، شوف معايا l'ensemble E عطيناه une loi de composition interne plus عطيناه une loi de composition externe اللي هي la multiplication par un scalaire. هذا راه ان كا اسباس فيكتوريال. هاد كا هادي منين جاتنا من هاد لو كور هذا، لو كور اللي خدامين عليه ولا هو لونسومبل اللي تناخدو منو لي سكالير. Un cas espace vectoriel, les éléments de cas sont appelés scalaires. قلناها. Les éléments de E, ceux de E, vecteurs. Les éléments de E كنسميوهم des vecteurs متجهات. إذن هادو أعداد وهادو متجهات. L'élément neutre de E plus اللي هو 0E est appelé vecteur nul. صافي. دونك غنبقاو نرمزو ولا 0E راه حتى هو ان فيكتور، راه حتى هو من E. دونك بما أنه من E حتى هو فيكتور، ولأنه هو الزيرو هو نوتر كنسميوه لو فيكتور نول. صافي. من هادشي كامل شنو هو ان اسباس فيكتوريال؟ هو ان اونسومبل او اللي كنقدرو نعرفو فيه لاديسيون الجمع، كنقدرو نجمعو لي زيليمون ديالو، وكنقدرو نديرو لا ملتيبليكاسيون بار ان سكالير، الضرب في عدد، الضرب في عدد حقيقي ولا عدد عقدي. كنقدرو ناخدو هاد ان ليمون من او ونضربوه في عدد عقدي ولا في عدد حقيقي. هذا هو التعريف ديال ليسباس فيكتوريال. زائد ان هاد لا ملتيبليكاسيون بار ان سكالير تكون كتحقق لينا، ولا هاد لاديسيون ولا ملتيبليكاسيون بار ان سكالير تكون كتحقق لينا هاد ربعة القواعد هادو. صافي. الا جمع هادشي هذا كنهضرو على ان اسباس ان كا اسباس فيكتوريال. اذا ناخدو امثله باش نفهمو هادشي هذا. ناخدو اسهل اسباس اللي هو كا بلس بوان. كا بلس بوان يعني ار بلس بوان ولا سي. مثلا نبداو بهذا سي بلس بوان. اذا دابا خدينا او هو سي ياك. اذا في هاد التعريف هذا خاصني نفرق ما بين كا و او. دونك او فيه لي فيكتور و كا فيه لي سكالير، ولكن كحالة خاصة ممكن يكون او هو نفسو كا. متفقين؟ ممكن يكون لونسومبل ديال لي سكالير هو نفسو لونسومبل ديال لي فيكتور، يعني او يقال هكا. هي اللي خدينا هنا مثلا، خدينا او هو السي، وهاد السي هذا راه ممكن يكون هو لونسومبل لي سكالير او يكون هو ليسباس نيت. دونك سي افيك لاديسيون اي لا ملتيبليكاسيون هذا راه ان اسباس فيكتوريال، لانه كيحقق ليا هاد الشروط اللي كاينين في لا ديفينيسيون كاملين. دونك سي بلس بوان ايت ان اسباس فيكتوريال. هنا خاصني نزيد واش ار اسباس فيكتوريال او لا سي اسباس فيكتوريال. هاد الجوج هادو ماشي بحال بحال. في لا ديفينيسيون عندي ان كا اسباس فيكتوريال، وهاد كا ممكن تكون ار ولا سي. اذا هاد سي بلس بوان واش ان ار اسباس فيكتوريال ولا ان سي اسباس فيكتوريال؟ شوفوا معايا باش غادي نعرف. على حساب غادي ناخد ان اليمون كيف ما كان من سي، نسميه مثلا زد، غالبا ترمزو بزد ياك. دابا هاد زد هذا هو ليليمون من او ياك. شنو كندير لهاد ليليمون من او؟ كنضربو في ان سكالير. دونك لونسومبل لي سكالير هو هذا، هي اللي غادي نكتبها هنايا اللي هي ك، اللي حتى هي ممكن تكون ار او لا سي. دابا الا خدينا هاد زد هذا اللي هو ان ليمون من سي، قلنا او يقال سي في المثال ديالنا، الا ضربناه في ان غيال نسميه مثلا الفا ولا لامدا كيف ما دايرين في التعريف. الا خدينا عدد حقيقي وضربناه في عدد عقدي اشنو غيعطيني؟ غادي يعطيني ان ليمون من سي، يعطيني عدد عقدي كيف ما كنعرفو. مثلا 3 الا ضربناها في اي
اللي هو 3 إي غادي يعطيني ان إليمون من سي ياك. وبصفة عامة إلا خدينا غيال ضربناه في كومبلكس يعطيني ان نومبر كومبلكس. دونك سي بلس بوان راه ان ار اسباس فيكتوريال ياك، ار اسباس فيكتوريال. واش سي اسباس فيكتوريال نتحققو منها بنفس الطريقة، ها هو زاد ان إليمون من او اللي هي سي، وغادي ناخدو هاد المرة لونسومبل لي سكالير غناخدوه هي سي. إلا خديت دابا لامدا، إلا خديت لامدا ان إليمون من سي يعني هذا ان كومبلكس وضربتو في زد اللي هو ان كومبلكس، هذيك النتيجة اللي غتعطيني عدد عقدي في عدد عقدي شنو كيعطيني؟ كيعطيني ان نومبر كومبلكس ياك. مثلا خدينا اي ضربناه في جوج اي مثلا، شنو يعطيني؟ يعطيني ناقص جوج اللي هو ان نومبر كومبلكس ياك. دونك هاد سي بلس بوان راه ار اسباس فيكتوريال و سي اسباس فيكتوريال في نفس الوقت. متفقين؟ نحيدو هادشي هذا وندوزو لمثال تاني. إذا كندير هادشي باش نبداو نفرقو ما بين لونسومبل لي فيكتور و لونسومبل لي سكالير اللي ممكن يكونو هما نفسهم، ممكن يكونو متساويين. هاد المرة غادي ناخدو ار بلس بوان. دونك هذا راه حتى هو تانكا اسباس فيكتوريال، او اس في اسباس فيكتوريال ياك. دونك هاد كا هادي واش ار ولا سي؟ غادي ناخدو ان إليمون من ار، دونك هادي راهي او ياك. غادي ناخدو ان إليمون من ار نسميه مثلا اكس، نجربو المجموعة سي، نجربو كا إيكال سي. إلا خدينا هنايا مثلا نسميه مثلا لامدا، إلا خدينا ان نومبر كومبلكس وضربناه في ان نومبر غيال، دونك هذا من سي وهذا من ار، النتيجة اللي غتعطيني شنو ممكن تكون؟ يعطيني ان نومبر كومبلكس ممكن يكون ماشي غيال ياك. مثلا نعطيكم مثال، خدينا اكس هو جوج، إلا خدينا لامدا هو اي يعطيني جوج اي، وهاد جوج اي راه ماشي عدد حقيقي، n'appartient pas à l'ensemble R. إذا R بلس بوان راه ماشي ان سي اسباس فيكتوريال، ميمكنش ليا نعرف هاديك لا لوا اكسترن في السي، ميمكنش ناخد كا هي السي، ولكن عندي الحق فقط ناخد كا هي R. إلا خدينا كا إيكال R هنا مزيان. دونك إلا حيدنا لوندا هنا في بلاصة ما يكون كومبلكس ولا ان غيال، عدد حقيقي في عدد حقيقي كيعطيني ان نومبر غيال، هادي مؤكدة 100%. إذا ار بلس بوان هذا راه ان ار اسباس فيكتوريال، سواء كنقولو ار اسباس فيكتوريال ولا اسباس فيكتوريال غيال ولا اسباس فيكتوريال سور ار، لا ميم شوز. حيدو هادشي هذا وندوزو لمثال آخر. المثال اللي غادي نشوفو دابا هو اللي غتبقاو تشوفو بزاف في التمارين. ما كنهضرش على لي سي بي جي او، كنهضر على اللي عندهم دي موديول. دونك غتشوفوا اكثريه في التمارين ليسباس فيكتوريال كا على بويسونس ان، وهذا بالضبط ار على بويسونس ان بلس بوان. هذا تان كا تان ار اسباس فيكتوريال ار على بويسونس ان. نذكرو شويه بهاد لونسومبل هذا. شنو هو ار على بويسونس ان؟ هذه هي لونسومبل دي ان يوبلي، يعني x1 x2 حتى ل xn avec x1 x2 حتى ل xn، هادو سون دي ريال. يعني كنفتحو قوس كنديرو يعني العدد الأول فيرغول العدد الثاني فيرغول العدد الثالث حتى كنوصلو المجموع ديال هادو، المجموع ديال هاد الأعداد خاصو يكون هو هاد ان اللي عندي هنايا. مثلا وغالبا غتبقاو تخدمو ب R2 ولا R3. نبداو ب R2. R2 شنو هو؟ هو لونسومبل، غنوقف هنا في ان إيكال 2، دونك x1 x2 افيك x1 et x2 دي ريال. نتوما غالبا تبقاو تخدمو ب x و y ماشي x1 x2، غالبا x y x y افيك x et y دي ريال.
يعني لونسومبل لي كوبل، مجموعة الأزواج ياك. R2 هو لونسومبل لي كوبل، مثلا خدينا هاد لو كوبل هذا واحد جوج مثلا، هذا راه ان إليمون من R2، هذا عنصر من R2. مثلا زيرو زيرو حتى هو ان إليمون من R2. نتوما غتبقاو تخدمو ب R3. Donc R3 c'est l'ensemble des triplés x1 x2 x3. غالبا ما غنخدموش ب x1 x2 x3، غنبقاو نخدمو ب x y z avec x y et z دي réels. Donc l'ensemble des triplés، مجموعة الثلاثيات، يعني ثلاثة العناصر x y z. R4 حتى هي نفس الحاجة. دونك شنو هي R4؟ غادي ناخد هاد المرة 4 ديال الأعداد x y z t avec x y z et t دي غيال. صافي فاش كنفوتو r إيكال 4 n إيكال 4 كنبقاو نرجعو لهاد لونطاسيون ديالنا x1 x2 حتى ل xn. صافي غير بالنسبة لهاد r2 r3 و r4 لي كنبقاو نخدمو بهاد x و y و z و t. إذا خاصنا نعرفو حسب التعريف ديال ليسباس فيكتوريال، خاصنا نعرفو شنو هي لاديسيون و شنو هي لا ملتيبليكاسيون بار ان سكالير في هاد المجموعات لي عندنا هنايا. كل مجموعة وشنو هو التعريف ديال لاديسيون ولا ملتيبليكاسيون. ألوغ نخدمو مثلا في وحدة فيهم، ويمكن لكم ديرو يعني التعميم ولا لا جينيراليزاسيون بصفة عامة. مثلا اللي خدمنا في R3 مثلا، غادي ناخد جوج لي زيليمون من R3. غادي ناخد x y z وغادي ناخد واحد آخر اللي هو A B C. دونك جوج لي زيليمون من R3. شنو هو x y z؟ ليليمون الأول سمي هذا مثلا x وهذا y. دونك x و y من R3. دونك x زائد y كتساوي بالنسبة ل x هو x y z، وبالنسبة ل y هو a b c. هذا شنو كيساوي هذا؟ شوف نفس الحاجة كتفتح القوس بنفس الطريقة، كتزيد هاد الأول مع الأول. دونك x زائد a y زائد b. دونك كنجمعو اللي جاو في نفس لا بوزيسيون y زائد b et z زائد c. إذا هاد ليليمون هذا اللي حصلنا ليه، دونك هذا عدد حقيقي، هذا حتى هو وهذا حتى هو. إذا هذا اللي فيه ثلاثة الأعداد الحقيقية ما غادي يكون إلا من R3 حتى هو. إذا لاحظوا معايا بلي هادي راه اون لوا دو كومبوزيسيون انترن ياك، يعني خديت جوج لي زيليمون من R3 والمجموع ديالهم عطاني ان إليمون من R3. وبالنسبة لا ملتيبليكاسيون بار ان سكالير غادي نزيد هنايا ألفا، ناخد ألفا عدد حقيقي ان غيال. هادي هي ك اللي عندنا في التعريف دونك خدينا هذا هو او هو R3 و ك هي R، يعني لونسومبل ديال لي سكالير. دابا شنو كيساوي ألفا سواء في إكس ولا إيكغيك اللي بغيت ناخد واحد فيهم. ألفا في إكس دابا كنهضر على ديك لا لوا الثانية لا لوا دو كومبوزيسيون إكسترن. شنو كيساوي هذا؟ هادو راه تعاريف اللي كنعطيكم هاد لاديسيون ولا ملتيبليكاسيون، هادو راه تعاريف R3. شنو كندير؟ دونك هي ألفا في إكس إيكغيك زد كتساوي، كندخل هاد ألفا هذا كندخلو تنضربو في إكس وفي إيكغيك وفي زد. صافي يعني غتولي عندي ألفا إكس ألفا إيكغيك و ألفا زد. دونك هذا هو التعريف ديال لاديسيون. هادي لا لوا الأولى لا لوا دو كومبوزيسيون انترن اللي هي لاديسيون، وهذه هي لا لوا دو كومبوزيسيون اكسترن اللي هي لا ملتيبليكاسيون بار ان سكالير. دونك هادي درناها في R3 ولكن صالحة في R2 في R4 بصفة عامة صالحة في Rn. إذا ناخدو مثال في هادشي هذا. مثلا عندنا واحد زيرو جوج زائد ناقص واحد زيرو ناقص جوج. شنو كيساوي هذا؟ إذا غناخد واحد زائد ناقص واحد، واحد ناقص واحد، زيرو زائد زيرو وجوج زائد ناقص جوج. دونك شنو كتعطيني؟ كتعطيني زيرو
0 0. إذن بالمناسبة هذا اللي فيه 3 ديال لي زيرو هذا هو ليليمون نوتر ديال ار 3. صافي ليليمون نوتر بصفة عامة ديال ار ان هو هادوك لي زيكس اي كاملين اكس ان اكس دو حتى لاكس ان كلهم يكونوا دي زيرو. دونك هذا هو الزيرو ديال ار 3. دونك عادة غنبقاو نرمزولو بزيرو، إلا كنا خدامين في التمرين غنكتبو زيرو فحال هكا، ولكن هاد الزيرو هذا ماشي هو الزيرو اللي كنعرف أنا اللي في ار، هذا الزيرو ديال ار 3، غير هو لاختصار الكتابات نكتبو زيرو في بلاصة ما ندير هاديك زيرو وندير تحت منا ار 3. دونك هذا هو لو فيكتور نول، كيفما شفنا في التعريف ليليمون نوتر كيتسمى هو لو فيكتور نول. واحد الملاحظة هنايا في لي نوتاسيون، شوف معايا دابا هنا هاد البلوس هادي، شوفو معايا هاد البلوس اللي دورت عليها بالأحمر وهاد البلوس اللي غندور عليها بالخضر، قولوا لي شنو الفرق بيناتهم. دابا هاد البلوس الأولانية شنو جمعت هنايا؟ جمعت إكس و إيكغيك اللي هما دي زيليمون من أو من ار 3 ياك، إذن هادي هي لاديسيون في ار 3، هذا هو الجمع في المجموعة ار 3 ار أس 3. ولكن هادي اللي بالخضر هاد لاديسيون هادي شنو جمعت؟ مثلا في إكس زايد إيكغيك شنو جمعت هنا؟ هاد إكس و إيكغيك شنو هما؟ هادو أعداد حقيقية سون دي غيال، إذن هنا جمعت في المجموعة ار. إذن هاد البلوس اللي داخل والبلوس اللي برا راهم ماشي نفس الحاجة، متفقين؟ نعطيكم مثال، مثلا أنا كنجمع ستيلو زائد ستيلو، دونك هادي الجمع في المجموعة ديال لي ستيلو. ولكن إلا جمعت مثلا إلا جمعت طاولة زائد طاولة، هذا الجمع في مجموعة أخرى، هذا الجمع في المجموعة ديال الطاولات، وهذا الجمع في المجموعة ديال الستيلوات، إذن راهم ماشي نفس الحاجة، متفقين؟ حنا في لي زيسباس فيكتوريال و في لي ستركتور الجبريك تردو البال لهاد التفاصيل هادو باش نفهمو مزيان هاد الدرس هذا شنو كنقصدو بيه. إذن حنا دابا عطيتكم غير لاديسيون ولا ميلتيبليكاسيون بار ان سكالار، راه يمكن ليكم تزيدو تأكدو من هادشي كامل، ولكن ماشي ضروري، دونك سي با لا بين نمشيو نتأكدو من هاد لي زاكسيون بربعة. صافي راه غير عطيتكم شنو هو التعريف ديال لاديسيون ولا ميلتيبليكاسيون في ار ان لأننا غنحتاجوه من بعد. المهم هاد ار ان هذا راه ان اسباس ان ار اسباس فيكتوريال. دونك نزيدو حاجة أخرى، نزيدو مثال آخر، غادي نخدمو مثلا في لونسومبل ار ان دو اكس. ار ان دو اكس هذا هو l'ensemble des polynômes de degré inférieur ou égal à 1، يعني المجموعة ديال لي بولينوم اللي الدوغري ديالهم صغر من 1. هذا حتى هو راه ان اسباس فيكتوريال. دونك راه في الدرس شفتو بلي إلا جمعنا جوج لي بولينوم كيعطيني ان بولينوم ياك، كنذكرو بهاد القضية. إلا خدينا بي هو هذا سيغما أكا إكس على بويسونس كا، وخدينا كيو هو سيغما ديال بيكا إكس على بويسونس كا، إذن المجموع ديالهم اللي هو بي بلوس كيو كيعطيني سيغما ديال أكا بلوس بيكا في إكس على بويسونس كا ياك، وهذا حتى هو ان بولينوم. إذن إلا جمعنا جوج لي بولينوم، وهنا كنهضرو على لونسومبل دي بولينوم دو دوغري انفيريور أو إيكال أ 1، إلا جمعت جوج لي بولينوم اللي بجوج بيهم الدوغري ديالهم صغر من 1، إذن هداك لو بولينوم اللي غنحصل عليه من الجمع، يعني درت بي زايد كيو، حتى هو الدوغري ديالو كيكون صغر من 1. مثلا خدينا هذا بي هو واحد زايد إكس أس 2، وخدينا كيو هو جوج ناقص إكس زائد إكس على بويسونس 2، إذن المجموع ديالهم اللي هو بي زايد كيو غيعطيني 3 ناقص إكس زايد جوج إكس على بويسونس 2. دونك شوفو معايا بي ان بولينوم اللي الدوغري ديالو صغر من جوج أصغر أو يساوي من جوج، كيو الدوغري ديالو أصغر أو يساوي من جوج، إذن حتى داك لاصوم ديالهم حتى هو ان بولينوم اللي الدوغري ديالو أصغر أو يساوي من جوج. ميمكنش، حيت ميمكنش تجي ليا شي ان تيرم اللي الدوغري ديالو كبر من هداك الشي اللي أنا خدام عليه، هادي ميمكنش منطقيا. إذن هاد لونسومبل هذا حتى هو ان اسباس فيكتوريال. هادي هضرنا على البلوس. وبالنسبة للملتيبليكاسيون يعني لا لوا الثانية، فاش كناخد ان بولينوم
مثلا بي وكنضربو في عدد مثلا في جوج في بي مثلا تعطيني هي جوج زايد جوج في إكس إل بويسونس دو، وهذا حتى هو ان بولينوم لي الدوغري ديالو انفيريور أو إيكال أ. دونك كنعرف ليكم دائما لاديسيون ولا مولتيبليكاسيون باغ ان سكالير. فاش كيتحققوا هاد جوج لي لوا هادو صافي راه كيكون عندي ان اسباس فيكتوريال اوتوماتيكمون. دونك ان اوتر اكزومبل مثلا نخدمو في لونسومبل دي فونكسيون، حتى هو تقدرو تشوفو عليه امثله. لونسومبل دي فونكسيون ديفيني دو اي دون ار، مجموعة الدوال المعرفة من مجال اي نحو المجموعة ار. اذا حتى هو شفتو في الدرس بلي فاش كنجمع جوج لي فونكسيون كيعطيني اون فونكسيون، وكيمكن ليا ناخد اون فونكسيون نضربها في عدد كتعطيني حتى هي اون فونكسيون. يعني مثلا خدينا جوج لي فونكسيون اف اي جي وناخدو الفا عدد حقيقي، اذا اف زائد جي حتى هي اون فونكسيون ياك، حتى هي معرفة من نفس المجال اي نحو ار، وحتى الفا في اف ولا الفا في جي حتى هي اون فونكسيون ياك. بالنسبة لهاد الأولى اف زائد جي، شنو هي اف زائد جي؟ واخا إلا خدينا اف هي لا فونكسيون اللي كتعطي لكل اكس اف دو اكس. دونك اف تنرمزو لي فونكسيون بحال هكا ياك. دونك اكس غادي يكون من اي وهاد اف دو اكس غادي يكون من ار. دونك غير من هاد النوتاسيون هادي خاصني نفرق، انا نعرف نفرق ما بين اف و اف دو اكس. هاد اف شنو هي؟ هادي اون فونكسيون كتنتمي لهاد المجموعة هادي، مجموعة الدوال. وهاد اف دو اكس هذا راه جا تحت من ار، اذا هاد اف دو اكس راه عدد حقيقي. اذا نفرق ما بين اف و اف دو اكس. وبالنسبة لا فونكسيون جي حتى هي غتكون معرفة من المجال اي نحو ار لكل اكس كتعطي جي دو اكس، نفس الملاحظات. اذا اف زائد جي راها اون فونكسيون اللي هي شنو؟ هاد لا فونكسيون شنو كتعطيني؟ حتى هي معرفة من اي لار لكل اكس شنو كتعطيه؟ كتعطيه اف دو اكس زائد جي دو اكس. هادشي راه مكنجيبوش من عندي، هادي راه التعريف ديال لا سوم ديال جوج لي فونكسيون. رجع للدرس ديال لي فونكسيون، شوف التعريف ديال السوم دو فونكسيون مجموع دالتين، كيفاش عرفنا السوم دو فونكسيون بهاد الطريقة هادي. ولكن الأغلبية متيردش البال هاد التفاصيل هادو، ما علينا حنا غنوصلو للتمارين ونشوفو شنو الأمور اللي كنحتاجو شنو الأمور اللي مكنحتاجوش. مي بالنسبة للبعض راه هاد التفاصيل هادو مهمة. ألوغ وبالنسبة لألفا اف قلنا حتى هي اون فونكسيون اللي غتكون معرفة من اي نحو ار اللي غادي نعطيها اكس وغترد ليا الفا في اف دو اكس. دونك حتى هي اون فونكسيون. صافي دابا لا سوم ديال لي فونكسيون ها هي، لا مولتيبليكاسيون دون فونكسيون باغ ان سكالير ها هي. دونك هاد لونسومبل هذا راه حتى هو ان اسباس فيكتوريال، ار اسباس فيكتوريال. شنو تاني؟ بالنسبة لي سويت نفس الملاحظات على لي سويت، لأنه شنو هما لي سويت؟ كنحيد اي كنحيدو اي تنديرو ان، هادو هما لي سويت. يعني فحال مجموعة التعريف في لي سويت هي المجموعة ان، ما كنحسبش الصورة مثلا ديال جذر جوج ولا الصورة ديال ناقص خمسة، كنحسب فقط الصورة ديال الأعداد الصحيحة الطبيعية. إذا نفس الملاحظات اللي قلنا دابا صحيح حتى بالنسبة لي سويت، اللي هما دي فونكسيون مثلا نسميها او، هما سون دي فونكسيون اللي معرفين من ان نحو ار، دي فونكسيون ولا دي زابليكاسيون. دونك ان اونتي ناتوريل كنعطيه او ان، او دو ان ولا او ام سي لا ميم شوز. نفس الملاحظات في لا سوم ديال جوج لي سويت حتى هي اون سويت، الضرب ديال اون سويت في عدد حقيقي حتى هي اون سويت. صافي. اذا صافي هادو هما لي زيكزومبل اللي غنبقاو نخدمو بهم في الدرس. وهنا كنقول لك انه هاد لي زيكزومبل هادو مهمين، حيت فاش نوصلوا لواحد القضيه مهمه في لي زابليكاسيون اللي هي لي سو اسباس فيكتوريال ولا الفضاء المتجه الجزئي، كنحتاجو هاد لي زيكزومبل هادو. دونك هادو ماشي غير هكاك درناهم، هادو غنحتاجوهم في التمارين. اذا خاصنا نعقلوا ان هادو سون دي اسباس فيكتوريال، كيتسموا دي اسباس فيكتوريال اوزويال، يعني فضاءات متجهيه اعتياديه. خاصني نكون عارفهم. نديرو مثال رقم 6. هذا ماشي مثال، بصفة عامة إلا خدينا جوج لي زيسباس فيكتوريال او
اي اف مثلا ولا او 1 او 2 او 1 او 2 2 ك اسباس فيكتوريال كيمكن لينا نعرفو اولا حتى هذا او 1 فوا او 2 هذا حتى هو راه ان اسباس فيكتوريال. ولكن كيفاش كدير لاديسيون و كيفاش كدير لا ملتيبليكاسيون في هاد ليسباس هذا؟ انا قلبتهم خصني ندير لاديسيون هي الاولى هاد لا ملتيبليكاسيون. دونك لاديسيون هنايا بحال كيف ما درنا في ار ان. دونك شنو هي مثلا ار 2 ار لا بويسونس 2 مثلا هي ار فوا ار بحال هكا ار فوا ار. دونك شنو فيها؟ كيكونوا فيها لي كوبل اكس ايكغيك، هاد اكس هذا من ار و ايكغيك حتى هو من ار. ولكن فاش كنهضر على او 1 فوا او 2 هنا بصفة عامة، يعني ما عنديش نفس ليسباس هنايا. دونك او 1 فوا او 2 او 1 فوا او 2 شنو غادي يكون فيها؟ فيها لي كوبل اكس ايكغيك بحال في ار كاري، غير هو هنا اكس من او ولا اكس من او 1 و ايكغيك من او 2. هادي هي او 1 فوا او 2. وبالنسبة للصوم بنفس الطريقة، إلا خدينا مثلا اكس ايكغيك وزدنا ليها ا بي، فهادي هي اكس بلس ا و ايكغيك بلس بي. ونفس الملاحظة هاد البلوس هادي هي البلوس اللي كاينة في او 1 بلس او 2. هنا راه البلوس لأنني زدت دي كوبل هنايا، ان كوبل بلس ان كوبل. ولكن هاد البلوس اللي عندي لداخل هنا، هاد البلوس الأولى في او 1 لأنه اكس و ا هادو سون دي زيليمون من او 1. نبينو هاد القضية اكس و ا هادو راهم من او 1. دونك هاد البلوس هادي هي البلوس ديال او 1. وهاد البلوس التانية إيكغيك، شوف معايا إيكغيك و بي هادو راهم من او 2. إذن هاد البلوس التانية راها البلوس في او 2. مثلا نعطيكم مثال، إلا خدمنا مثلا ب ار فوا سي، ار فوا سي هادي هذا هو او 1 وهذا هو او 2. إذن شنو فيها هادي؟ فيها دي كوبل اكس إيكغيك افيك اكس ان ريال عدد حقيقي و إيكغيك ان نومبر كومبلكس. دونك لاديسيون ولا ملتيبليكاسيون بنفس الطريقة. دونك إلا خدينا ان سكالير ألفا وضربناه في لو كوبل اكس إيكغيك غادي يعطيني بنفس الطريقة ألفا في اكس زائد ألفا في إيكغيك كيف ما درنا في ار ان. دونك نفس الحاجة.